بدأنا بالكلام على النصرانية وتكلمنا عن تاريخ الأناجيل الأربعة التي يزعم النصارى أنها هي الأناجيل التي أنزلها الله تبارك وتعالى على عيسى. تكلمنا عن هذا سابقا، ثم بعد ذلك تكلم المؤلف عن الأناجيل بالتفصيل، فتكلم عن إنجيل متى وذكر أن النصارى يبدأون يصدرون كتابهم المقدس بهذا الإنجيل. كتاب المقدس يصدرونه بإنجيل متى، فهو أول كتبهم في الترتيب، وهو أطولها لأنه يحوي 18 إصحاحا. يزعم النصارى أن متى الذي ينسب الكتاب إليه هو أحد الحواريين، وكان قبل اتباع المسيح عشارا، يعني أنه جاء بضرائب، إلا أن النصارى لم يستطيعوا أن يبرزوا دليلا يدل على مثل هذا الكلام. يعني الآن هو مجرد دعوة. من هو متى؟ هم يقولون بأن متى أحد الحواريين. طيب هل عندكم دليل على هذا؟ ما عندهم أي دليل على هذا. طيب الآن ما نسب إليه من الإنجيل هذا، هل عندكم دليل أنه فعلا هو الذي كتبه؟ أيضا ليس عندهم دليل. وأقدم من يعتمدون على قوله في نسبة الكتاب إلى متى أحد كتابهم ويسمى يوسابيوس القيصري في كتاب تاريخ الكنيسة. نقل هذا عن أسقف يقولون أن في سنة 130 ميلادية يدعي بابياس أنه قال إن متى كتب الأقوال باللغة العبرانية. الآن يعني انظروا مثل هذا الدليل. الآن في عام 130 ميلادية يأتي رجل ويقول إن متى كتب الأقوال باللغة العبرانية. الآن هل هذا دليل يدل على أن متى من الحواريين؟ وهل هذه الجملة دليل تدل على صحة ما نسب إلى متى من الإنجيل؟ يعني ما الذي أدراكم؟ طيب هو كتب الأقوال باللغة العبرانية، طيب أين ما كتبه؟ كيف يستطيع إثبات هذا؟ فكل عاقل لا يمكن أبدا أن يعتمد على مثل هذه العبارة في إثبات صحة نسبة الكتاب إلى متى الذين يزعمون أنه حواري. لماذا أيضا؟ كذلك لأن هذا نفس الرجل الذي قال هذا بابياس، هذا الذي قال هذا الكلام، أيضا لم يقل أنا سمعت هذه الكتب أو أني رأيت هذه الكتب، يعني ولم يذكر سند بسماع لهذا الكتاب الذي كتبه متى، ولا كذلك قالوا هذا هو الكتاب الذي لمتى. فبالتالي إذا مثل هذا الكلام ما يقبل. لكن أناس والعياذ بالله في ضلال أضاعوا كتابهم، أصبحوا يتمسكون بأي شيء، كما يقول عن الغريق إذا يتمسك بقشة ما تنفعه ولن تغنيه، ولكن هذا يريد أي شيء لأنه غريق. هؤلاء نفس القضية، ضاع كتابهم، يبحثون عن أي شيء لإثبات كلامهم، ونحن ينكرون علينا كتابنا وسنة نبينا صلى الله عليه وسلم ووصلت لنا بالأسانيد، ويستنكرون ذلك ويشككون في ثبوتها مع أنها يعني وصلت بالأسانيد، وهم يعلمون أننا بفضل الله جل وعلا أضبط منهم، وإنما يكون هذا حسدا وحقدا. لأن لو سرنا بقواعدهم بالقواعد التي يقولونها لكنا أحسن حالا منهم. وبالتالي إذا كان كما يقول عنا أن سنتنا يعني فيها الصحيح وفيها الضعيف، وبالتالي يجب أن نرميها كلها ولا نقبلها، هكذا يزعمون، فنقول إذن أنتم يجب أن كذلك ترموا جميع كتبكم لأنها لا تصح في نفس الميزان الذي أنتم وضعتموه وزعمتموه، في حين أننا نحن نعرف بفضل الله الصحيح من الضعيف ونعرف الحق من الباطل. فالقرآن محفوظ لا إشكال عندنا فيه، والسنة نقلت إلينا بأسانيد نستطيع أن نعرف الصحيح من الضعيف من خلال دراسة المتون والأسانيد.
يقول هذا أيضا عن نفسه اللغابيات، يقول: وكلما أتى واحد ممن كان يتبع المشايخ سألته عن أقوالهم، لأنني لا أعتقد أن ما تحصل عليه من الكتب يفيد بقدر ما يصل من الصوت الحي. إذن هو لاحظ: وكلما جاء واحد، وكلما أتى واحد ممن كان يتبع المشايخ. طيب من هو هذا الواحد؟ يعني هم مجاهيل، يعني عندنا في أعرافنا وفضل الله جل وعلا وقواعدنا هذا ضعيف، لا يقبل موضوع لأنه مجاهيل. فلو أننا يعني عاملناهم بقواعدنا التي نحن بفضل الله نتعامل بدقة لما كان لهم بكتبهم قيمة عندنا. لماذا؟ لأن عبارة كما قلنا عن نقل مجاهيل. كلما أتى واحد ممن كان يتبع المشايخ. من هذا الواحد؟ فهنا طبعا لا يتحرى في النقل ولا يعرف من هم هؤلاء الوصايا. وبالتالي إذن لا شك أن هذا كلام مطعون فيه. كما أن يوسيابيوس هذا قد طعن في بابيات نفسه حيث قال عن رواياته، ويدون نفس الكاتب روايات أخرى يقول إنها وصلته من التقليد غير المكتوب، وأمثالا وتعاليم غريبة للمخلص وأمورا خرافية. فإذن هو نفسه طعن في هذا الرجل. وبالتالي إذن كما ذكرنا لا يمكن أبدا أن يكون هذا الكتاب كتاب صحيح. لماذا؟ لأنه ليس عندهم دليل ولا سند صحيح يدل على أن هذا الكتاب فعلا ينسب إلى مكة. ولاحظوا الآن قضية ماذا؟ نريد أن نشهد أن هذا الكتاب هو كتاب الله. يعني الأمر يجب أن يكون في غاية الدقة والاهتمام والدراسة الفعل الموثقة، لكن هم انظروا يعني كلام نحن بفضل الله عز وجل ما نقبله في أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم، وهؤلاء يزعمون أن كتابا بهذا الشكل أنه ثابت عن الله وينسبونه إلى عيسى ويضعونه في مقدمة كتابهم المقدس. يعني إذن هو يعتبر عندهم أوثق هذه الكتب، ومع ذلك هذا هو حالهم. ومما يدل كذلك على عدم صحة نسبة الإنجيل إلى متى الذي يزعمون أنه حواري أن النصارى لم ينقلوا الإنجيل بالسند. هذا أول، ما نقل النصارى إنجيل متى هذا بالسند. ولا كذلك يعني يستطيع أن يثبتوا لنا أن متى هذا حواري، ما يمكن. لا يستطيع أن يثبتوا أن هذا متى حواري من حواري المسيح. كذلك أيضا أن من درس هذا الكتاب وبحث فيه من النصارى وغيرهم يرون أن كاتب هذا الإنجيل اعتمد كثيرا على إنجيل مرقس، ومرقس في كلام النصارى تلميذ بطرس. فهل يعقل أن يعتمد أحد كبار الحواريين في كما يزعمون هم على تلميذ من تلاميذهم؟ يعني معقول هذا؟ يعني هل يعقل أن الصحابي مثلا يعتمد على تابعي في نقل أقوال الرسول؟ هل يمكن هذا؟ هل يوجد عندنا والله أن الصحابة يأخذون عن التابعين أقوال النبي صلى الله عليه وسلم؟ ما يمكن أبدا هذا الأمر. فمن نظر في كتاب متى هذا يجد أنه يأخذ من إنجيل مرقس. طيب مرقس هذا هم يقولون بأنه تلميذ بطرس، وبطرس يقول هو الحواري. طيب الآن أنتم تقولون أن متى هو من الحواريين، فكيف يأخذ عن مرقس؟ كيف يأخذ منه؟ هذا ما يقبل. كما ذكرنا هذا من الأدلة الدالة على أن يعني الآن متى ليس هناك أي دليل يدل على أنه من الحواريين، ثم ليس هناك أي دليل يدل على أن له كتاب وإنجيل. وبالتالي إذن هو عبارة عن كتاب منحول، يعني إنسان كذاب كتبه ونسبه إلى
شخص اسمه متى فقط. من هو الكاتب الحقيقي لهذا؟ هم لا يعلمون حاله، لا يعلمون حاله. طيب الإنجيل الثاني عندهم إنجيل مرقس. هذا الإنجيل الثاني بترتيب الأناجيل لدى النصارى وهو أقصرها. يعني الأول إنجيل متى يحتوي 28 إصحاح، هذا يحتوي على 16 إصحاحا فقط. لاحظوا الفرق الآن، يعني سبحان الله، لاحظوا الفرق الآن بين الأناجيل. يعني نحن بحفظ الله القرآن في شرق الدنيا وغرب الدنيا وشمال الدنيا وجنوب الدنيا كلها فضل الله عز وجل 30 جزء، تفتتح بالفاتحة تنتهي بالناس. الآن هؤلاء انظروا عندهم الإنجيل الأول 28 إصحاح، يعني مثل 28 جزء مثلا، وهنا والثاني 16 فقط. طيب كاتب الإنجيل هذا مرقس من هو؟ هم يقولون بأنه رجل من أتباع الحواريين. طيب مرقس يعطونا معلومات عنه؟ ما في معلومات عنه، رجل غامض ليس عندهم معلومات عنه ولا يعرفون من هو مرقس هذا. يعني نحن بفضل الله عز وجل عندنا رواة الحديث نعرف أسماءهم، أسماء آبائهم، ونعرف بلدانهم وتنقلاتهم إلى آخره. هم الآن الذي نقل الكتاب المقدس متى ما يعرفونه، والثاني مرقس ما يعرفونه، شخصية غامضة لا يعرفون عنه شيء. فهم يعني لا يدرون من هو. هناك ورد إشارة إلى أنه اسمه يوحنا ولكنه يلقب مرقس، ويقول بأنه صاحب بولس وبرنابا في دعوتهما، ثم افترق عنهما، ثم ذكر بولس في رسائل اسم مرقس ذكرا مقتضبا لا يعطي غناء في التعريف به. يعني إذن رجل الآن يعتبر كاتب من كتاب الوحي، إذا كما يزعمون كتب الوحي المقدس عندهم. طيب ولا يعرف من هو؟ هذا لا شك ضلال مبين. كيف يكون ذلك؟ كيف يقبل مثل هذا؟ وعلى ذلك فالرجل مجهول، ما نعرف اسمه ولا نسبه ولا نعرف كذلك دينه، ولا إنسان ثقة أو غير ثقة، هل هو إنسان مأمون أو لا. فكيف يكون يعني نقبل منه كتاب وهو غير معروف؟ وأما الكتاب هذا بالنسبة للكاتب وهو الرجل المرقس. طيب بالنسبة لكتابه، هل فعلا يعني عنده هذا الرجل المجهول، هل عنده فعلا نسب إليه كتاب فعلا كتبه؟ نفس القضية. فهذا يوسيابيوس هذا في تاريخه الكنسي عن بابياس يقول: ولقد قال الشيخ أيضا إن مرقس الذي صار مفسرا لبطرس قد كتب بكل دقة كلما تذكره. هناك أشياء ما تذكرها، كل ما تذكره من أقوال وأعمال الرب، ولكن ليس بالترتيب لأنه لم يسمع الرب ولم يتبعه، ولكن كما قلت قبلا عن بطرس الذي ذكر من تعاليم السيد ما يوافق حاجة السامعين بدون أن يهدف إلى كتابة كل ما قاله الرب وعمله. وهكذا فصل مرقس أنه لم يعمل خطأ واحدا في كل ما ذكره وكتبه. يعني هذه الآن أقدم شهادة لدى النصارى عن الكتاب والكاتب، ولا شك أنها شهادة مطعون فيها. لماذا؟ لأن مرقس مجهول أصلا، وكلام هذا كلام مجمل. من هو مرقس؟ ما وضحوا لنا. ثم يقول لم يكتب كل شيء، إنما كتب كل ما تذكره. طيب إنسان مجهول أصلا ما نعرف هل هو إنسان ما شاء الله ذكي حافظ فاهم أو لا. قد يكون إنسان كتب ولكنه إنسان غبي متخلف ما عنده قدرة على الحفظ والفهم، إنسان يهم، إنسان ضعيف ما ندري عنه. يعني لاحظوا سبحان الآن، هذا هو حال الكتاب الأول وهذا حال الكتاب الثاني. ولذلك لا غرابة أن تكون الكتب فيها شرك بالله عز وجل. يعني نحن ما نحتاج إلى هذه التفاصيل، ما دام أن الكتب اشتملت على الكفر بالله عز وجل عندنا يقين بأنها ليست كتب الله.
كيف يكون الله عز وجل دعا الناس إلى الشرك؟ والله يقول لقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت، فكيف يدعوهم إلى الشرك؟ مستحيل هذا. لكن كما قلنا نحن فقط من باب نقاش النصارى نقول لهم ذلك. عندما يناقش نصراني نقول له أثبت لنا أن كتاب الإنجيل هذا الذي تزعمون أنه لمتى أثبت لنا أنه ثابت عنه، ونعطيه نبذة فقط بسيطة عن نقل القرآن وكيف انتقل القرآن إلينا وكيف انتقلت السنة إلينا، ليعرف هل هذه القواعد الدقيقة الموجودة عند المسلمين في نقل القرآن والسنة هل موجود يعني عشرها عندهم؟ أبدا. فلو استعملنا كما قلنا قواعدنا الدقيقة في نقل الأخبار النبي صلى الله عليه وسلم في الكلام في النظر إلى كلامه لوجدنا أن المساكين لا يملكون شيئا، لأن متى مجهول ومرقس مجهول لا يعرف عنهم شيء، لا يعرفون إلا مجرد ذكر فقط، وادعاء أن هذا طالب لبولس وأن هذا حواري لعيسى، وليس هناك كذلك ما يثبت أنهم كتبوا شيء، فكلها مجرد عبارات وجمل كذابين عن كذابين. فكيف ويدل على ذلك التفاوت الكبير والاختلاف الكثير بين هذه الأناجيل، وكذلك ما فيها من الكفر والضلال الذي ما يقبل ويرفض. ولذلك العقلاء من النصارى لما رأوا ذلك علموا أنهم على ضلال واتبعوا الحق. يعني فرق بين كلام الأناجيل وبين كلام الله عز وجل. طيب إنجيل لوقا هذا الإنجيل الثالث، الآن هم في كتاب المقدس إنجيل متى أولا ثم إنجيل مرقس ثم يضعون إنجيل لوقا، وهذا يحوي 24 إصحاح. وكاتب الإنجيل هذا في زعمهم هو أحد الوثنيين الذين آمنوا بالمسيح بعد رفعه، وكان رفيقا لبولس. يقول بأن بولس ذكر في 3 مواضع من رسائله واصفا إياه بأنه رفيقه، ولا يوجد لدى النصارى معلومات عنه سوى أنه أممي رافق بولس في بعض تنقلاته فقط. هذا الذي يعرفونه عن لوقا، أنه إنسان كان مشركا ثم آمن ثم اتبع بولس في تنقلاته فقط، هذا الذي عنده. وبالتالي إذا نفس القضية يعني شخصية مجهولة غير معروفة، ولا كذلك يستطيع أن يقول والله كان حافظا عدلا ثقة أمينا، ما يستطيع، لا يمكن أبدا. فلا يوجد عند النصارى دليل يعتمد عليه في صحة نسبة كذلك الكتاب إليه، يعني هو مجهول، وكذلك حتى ما عندهم دليل إلى أن الكتاب هذا منسوب إليه. ولندرة المعلومات التي توثق نسبة الكتاب إلى لوقا المذكور هذا يستشهد النصارى بكلام مجهول، حيث يقول القس فهيم عزيز في كتاب المدخل إلى العهد الجديد في استدلاله على صحة نسبة الكتاب إلى لوقا، يقول هناك مقدمة كتبت لإنجيل لوقا فيما بين 160 و180 ميلادية اسمها ضد مارسيون. فيها يقول الكاتب عن لوقا إنه من أنطاكيا في سوريا، مهنته طبيب وكان أعزبا بدون زوجة، مات وهو في سن 84. ثم قال ممتلئا بروح القدس، وقد كتب إنجيله كله في المناطق التي تحيط بكذا لكي يفسر الأمم القصة الصحيحة العادة الجديد الإلهي. طبعا هذا يعني إنسان مثل هذا ما نعرف عنه ولا ندري عنه ولا عن أمانته ولا عن دينه، كتب من أين كتب؟ وما هو مصدره الكتابة؟ ما هو سنده في الكتابة؟ من أين جاء بهذا؟ ثم يقول صاحب الكتاب معلق على هذا: هذه مقتطفات عن هذه الشهادة التي لا يعرف كاتبها، وقد قبلها كثير من العلماء لأنهم لم يجدوا من أتباع مارسيون من يكذبها، مما يدل على أنها تقليد كنسي قوي. يعني هذا نصراني هو الذي يقول هذا، من كلامهم نأخذهم ونؤاخذهم، ولسنا نحن الذين قلنا هذا. فهذه الشهادة المجهولة الآن يثبت النصارى كتاب ينسبونه إلى الله عز وجل وينسبونه إلى المسيح عيسى بن مريم عليه السلام، ينسبون إليه هذا بشهادة مجهولة.
ولا شك الرجل مجهول، والكتاب أيضا غير مجهول بالنسبة إليه، ومع ذلك وللأسف الشديد يزعمون ذلك. طيب، إذا الآن 3 أناجيل كلها أصحابها مجاهيل، والنسبة إليهم كذلك مجهولة. طيب ننظر الكتاب الرابع، ربما يصح. إنجيل يوحنا هو الإنجيل الرابع في ترتيب العهد الجديد، وهو إنجيل متميز عن الأناجيل ال3 قبله، إذ تلك متشابه إلى حد كبير. أما هذا فإنه يختلف عنها لأنه ركز على قضية واحدة، وهي إبراز دعوى ألوهية المسيح وبنوته لله. انظروا، خلاص يكفينا هذا في أنه ضلال انحراف، مستحيل يكون صدق، مستحيل أن يكون الإنجيل الذي نزل من عند الله عز وجل. ال3 الأناجيل السابقة انتهت متشابهة تشابه كبير وكلها عن مجاهيل. الإنجيل الرابع مهتم بدعوى ألوهية المسيح، أنه إله وأنه ابن الله. وطيب يتكلم عن هذا، هل عنده أدلة براهين من كلام الله؟ لا أبدا، هي مجرد نظرات فلسفية، يعني الذي ينظر فيها يعرف أنها من كلام الكذابين والبشر. طيب، لو أردنا أن نبحث في صحة نسبة الكتاب إلى يوحنا الذي يزعم النصارى أن الكتاب من تصنيفه، نجده أقل كتبهم نصيبا من الصحة لعدة أدلة. أبرزها ممكن نسبة الكتاب إلى يوحنا الحواري، وهي أن هناك أناس أنكروا هذا، فهذا تلميذ من تلاميذ يوحنا لم يشر إلى هذا الإنجيل عن شيخه يوحنا. يعني هذا رجل من تلاميذ يوحنا أبدا ما قال بأن شيخه عنده إنجيل، فكيف الطالب ما يعرف أن الشيخ عنده إنجيل ويكتشف الإنجيل بعد ذلك؟ كذلك أن الكتاب مملوء بالمصطلحات الفلسفية اليونانية التي تدل على أن لكاتبه إلمام بالفلسفة اليونانية. أما يوحنا فكما يذكر النصارى فقد كان يمتهن الصيد، مما يدل على أنه بعيد عن الفلسفة ومصطلحات الفلسفة. الأمر الثالث أن النصارى الأوائل لم ينسبوا هذا الإنجيل إلى يوحنا الحواري المزعوم. النصارى الأوائل ما قالوا أن يوحنا المقصود هو الحواري أبدا. ولذلك فمنذ نهاية القرن ال19 ظهر الاعتراض على نسبة هذا الإنجيل ليوحنا بشكل واسع، ووصفته دائرة المعارف الفرنسية بأنه إنجيل مزور، يعني النصارى أنفسهم يشككون في هذا الإنجيل. وهذه الدائرة اشترك في تأليفها 500 من علماء النصارى، ونص كلامهم أنه يقول: أما إنجيل يوحنا فإنه لا مرية ولا شك كتاب مزور أراد صاحبه مضادة 2 من الحواريين بعضهما لبعض، وهما القديسان يوحنا ومتى. وقد ادعى هذا الكاتب المزور في متن الكتاب أنه الحواري الذي يحبه المسيح، فأخذت الكنيسة هذه الجملة على علاتها وجزمت بأن الكاتب هو يوحنا الحواري، ووضعت اسمه على الكتاب نصا مع أن صاحبه غير يوحنا يقينا. يعني إذن هو قال يوحنا لكن ليس هو يوحنا الحواري. ولا يخرج هذا الكتاب عن كونه مثل بعض كتب التوراة التي لا رابط بينها وبين من نسبت إليه. يعني إذن بالتالي أمثال هؤلاء مساكين فعلا. ولهذا يقولون: وإنا ليرأف نشفق على الذين يبذلون منتهى جهودهم ليربطوا ولو بأوهى رابطة ذلك الرجل الفلسفي الذي ألف هذا الكتاب في الجيل الثاني بالحواري يوحنا الصياد الجليلي، فإن أعمالهم تضيع عليهم سدى لخبطهم على غير هدى. يعني انظروا مثل هذا الكلام. بالتالي نقول يعني الآن الأناجيل 4 كلها عن مجاهيل، وكذلك ما عندهم دليل على أن هؤلاء المجاهيل عندهم كتب أصلا. فإذا لا يملك أصحاب أي مستند يمكن الاعتماد عليه في صحة نسبته إلى من ينسبونها إليه. فنقول سبحان الحمد لله الذي عافانا مما ابتلاهم به. إذا هذا من جهة السند. من جهة السند الأناجيل كلها لا إسناد لها. طيب، ننظر للمتن الآن.
إذا عرفنا أن الأناجيل من حيث السند لا تصح. طيب من حيث المتن سنجد فيها اختلافات شديدة. يعني لو قارنا بين الأناجيل 4 نجد اختلافات ليست اختلافات بسيطة، لكن اختلافات جوهرية مؤثرة. يعني مثلا نسب المسيح ابن مريم، طبعا المسيح الآن هو الرسول عندهم، فالنصارى ما استطاعوا أن يضبطوا نسب المسيح. يعني نحن بفضل الله عز وجل عندنا نسب النبي صلى الله عليه وسلم متفق عليه، نسب متفق عليه. فيعني نحن ذكرنا في السيرة أن نسب النبي صلى الله عليه وسلم ينقسم إلى 3 أقسام، ذكرنا هذا في السيرة كما تذكرون. هناك نسب متفق عليه، وهناك نسب مختلف فيه، وهناك نسب ينكره العلماء. فالجزء الأول إلى عدنان متفق عليه، إلى عدنان، من محمد إلى عدنان، محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم بن عبد مناف بن قصي بن كلاب بن مرة إلى آخره. فعندنا فضل نعرف نسب نبينا، لكن النصارى ما يعرفون هذا. فمثلا انظروا الآن إنجيل متى مثلا يقول المسيح ابن يوسف ابن يعقوب ابن متان ابن مثلا، لكن الإنجيل لوقا المسيح ابن يوسف ابن هالي ابن مستوى ابن لاوى ابن، يعني إذن هناك يعني اختلاف كبير في هذا النسب، اختلاف كبير. فلم يتفقوا على نسب عيسى بن مريم، فأعطاه كلا من صاحب إنجيل متى وصاحب إنجيل لوقا نسب مختلف عن الآخر. فمتى نسب المسيح إلى يوسف بن يعقوب وجعله في النهاية من نسل سليمان بن داوود، أما لوقا فنسبه إلى يوسف بن هالي وجعله في النهاية من نسل ناثان ابن داوود. لاحظوا مختلفين، يعني لو كان هو كلام الله لم يكن فيه اختلاف. كذلك أن متى جعل آباء المسيح إلى داوود عليه السلام 27 أبا، أما لوقا فجعلهم 42 أبا. فرق كبير ولا قليل؟ 27 أب و42 أب، فرق كبير جدا، يدل أن الخطأ خطأ واضح. إذن يعني مثل هذه أول كما قلنا أول طامة من الطوام تدل على أن الأناجيل مختلفة، الأناجيل ليست من كلام الله عز وجل، واضح جدا المتن كما قلنا. لاحظ الفرق الكبير في نسب من المسيح يعني رسول هذه الأمة للنصارى، ومع ذلك لا يعرفون نسبه. ونحن طبعا يعني عندنا يقين في كذب هؤلاء كلهم، فنحن بفضل الله عز وجل نعلم أن عيسى هو ابن مريم، عيسى ابن مريم، وليس عنده نسب إلى الرجال، لأنه ليس له أب، فهو منسوب إلى مريم، ولهذا الله جل وعلا نسبه إلى أب. وبالتالي إذن يعني هؤلاء الأغبياء عندما ينسبون المسيح كأنهم يوافقون اليهود في أن مريم عليه السلام قد والعياذ بالله قد زنت. فانظروا سبحان الله، يعني هم الآن يوافقون اليهود في طعنهم في مريم وأنها مرأة والعياذ بالله زانية لأنها لم تتزوج. فمن أين جاء هذا؟ أما نحن بفضل الله عز وجل نؤمن أنها الطاهرة المطهرة، وأن ابنها جاء آية من آيات الله عز وجل، ولذلك المسيح هو ابن مريم فقط، مسيح عيسى بن مريم فقط. وإذا أراد ينسب أمه وليست أمه أبا، يعني لا نقول عيسى بن مريم ابن كذا، لا، هي تنسب هي، وأما هو نسبه عيسى ابن مريم. إذن هذا كما ذكرنا يعني من دليل واضح على خطأ هؤلاء في كتابهم. لو أخذنا مثال آخر وهو النظر مرة أخرى إلى الأناجيل، الأخطاء الموجودة في الأناجيل.
يوجد فيها أخطاء كثيرة جدا. فمثلا في إنجيل متى يستدل المسيح ولادته من مريم بنبوءة سابقة جاءت عارفان أشعياء كما يقول هذا كله كان لكي يتم ما قيل من الرب النبي القائل هوذا العذراء تحبل وتلد ابنا ويدعون اسمه عمانوئيل الذي تفسيره الله معنا. طيب مثل هذا ما ينطبق على المسيح، مثل هذا كان لا ينطبق على المسيح. إذن كذلك أيضا متى في إنجيله بعد الصلب المزعوم المسيح وإسلامه والروح يقول يعني هم الآن يؤمنون بهذا وإذا حجاب الهيكل قد انشق إلى 2 من فوق إلى أسفل والأرض تزلزلت والصخور تفتقت والقبور تفتحت وقام كثير من أجساد القديسين الراقدين وخرجوا من القبور بعد قيامته ودخلوا المدينة المقدسة وظهروا لكثيرين. فهذه الحكاية التي طبعا الآن مثل هذه الحكاية هل يمكن أن يغفلها بقية الأناجيل لو كانت صحيحة؟ هذه الآن كلام يعني مهم جدا. الآن القديسين قاموا والناس رأوهم لما دخلوا المدينة. مثل هذا الكلام لو كان كذلك لماذا إنجيل متى فقط هو الذي يذكرها وغيره من الأناجيل ما يذكرها يتكلم عنها؟ فمثل هذه الآية العظيمة الناس تتوافر هممهم على نقلها. ليس من المعقول الأرض تزلزلت، الصخور تفتقت، القبور تفتحت، قام كثير من أجساد القديسين الراقدين وخرجوا من القبور بعد قيامته ودخلوا المدينة المقدسة وظهروا لكثيرين. طب لماذا لم يذكرها بقية الأناجيل؟ ويقول أيضا كذلك ورد في إنجيل متى أن المسيح قال إنه لن يعطي اليهود آية إلا آية يونان. يقول لأنه كما يقول نصه ولأنه كما كان يونان في بطن الحوت، يعني يونان يعني يونس عليه السلام في بطن الحوت 3 أيام و3 ليالي هكذا يكون ابن الإنسان في قلب الأرض 3 أيام و3 ليالي. طبعا نحن نؤمن يقينا أن هذا الكلام كله باطل وأنهم ما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم والله جل وعلا قد رفعوا إليه. إذن يعني يكفينا نحن هذه كما قلنا نحن لا نحتاج إلى حقيقة النظر إلى هذا، يكفينا أن نعلم أن هؤلاء من أقوى الأدلة الدالة على أن هذه الأناجيل باطلة أنها تدعو إلى الكفر والشرك، أنها تدعو إلى الكفر والشرك. فإنجيل يوحنا يدعو إلى ألوهية المسيح، كيف يكون كلام الله داعي إلى الكفر والشرك؟ وبقية الأناجيل كما قال بينها اختلاف، كيف يكون كلام الله وبينه اختلاف شديد. وأما الإنجيل الرابع هناك إنجيل برنابا لا يعتبر من الأناجيل القانونية لدى النصارى ولا يعترفون به، ولأهمية ما يحتوي من معلومات ولما بينه وبين الأناجيل 4 من تشابه بالتعريف بالمسيح ودعوته، يعني لا بد أن نعرف به. برنابا هذا يقول اسمه يوسف ويلقب ابن الواعظ، وهو لاوي قبرصي الجنسية وهو خال مرقس صاحب الإنجيل فيما يقولونه هم، وكان من دعاة النصرانية الأوائل. ويظهر من إنجيله أن له مكان لدى المسيح عليه السلام، والنصارى يرون أنه من الدعاء الذين لهم أثر ونشاط ظاهر. وكان من أعمال البارزة أنه باع حقله وأتى بقيمته من النقود ووضعها تحت تصرف الدعاء. وحين ادعى بولس اليهودي شاؤول اليهودي الدخول في دين المسيح عليه السلام خاف منه الحواريون لما يعلمون من سابق عداوته، فشفع له برنابا عندهم فقبلوه ضمن جماعته، ثم اختلف معه بعد فترة من العمل في الدعوة سنين وانفصلا. هذا الآن إنجيل برنابا هم لا يعتبرونه مصدر، لا يعترفون به. هذا الإنجيل أقدم خبر عن إنجيل برنابا كان قريبا من عام 492، يعني في آخر القرن الخامس، آخر القرن الخامس كان هناك خبر عن إنجيل برنابا هذا، وذلك حين أصدر البابا بلاسيوس الأول أمرا يحرم فيه مطالعة عدد من الكتب كان منها كتاب يسمى إنجيل برنابا.
وهذا كان قبل مبعث النبي صلى الله عليه وسلم، ثم لم يظهر له خبر بعد ذلك إلا في أواخر القرن السادس عشر الميلادي، حيث أثر أحد الرهبان اللاتينيين على رسائل يندد فيها صاحبها ببولس، وأسند إريانوس هذا صاحب هذه الرسائل تنديده هذا إلى إنجيل برنابا. فحرص هذا الراهب على الاطلاع على هذا الإنجيل، واتفق أنه أصبح مقربا للبابا، ودخل معه يوما إلى مكتبته، فأخذت البابا غفوة نام فيها، فأخذ هذا الرجل يطالع في مكتبته رغبة في قطع الوقت، فوقعت يده على هذا الكتاب فوضعه في ثوبه وأخفاه، ثم استأذن بعد أن أفاق البابا وخرج، فطالع الكتاب بشغف شديد، ثم أسلم على إثر ذلك. ثم في أوائل القرن الثامن عشر كريمر أحد مستشاري ملك روسيا على نسخة لإنجيل برنابا باللغة الإيطالية عند أحد وجهاء مدينة أمستردام، حيث كان يقيم وقتئذ، وأهداها كريمر هذا إلى الأمير لولعه بالعلوم والآثار التاريخية. ثم انتقلت تلك النسخة فيما بعد عام 1738 ميلادية مع جميع مكتبة ذلك الأمير إلى مكتبة البلاط الملكي في فيينا، وهي موجودة فيه الآن. ثم ترجمت إلى الإنجليزية وعنها إلى العربية من قبل الدكتور خليل سعادة، وهو لبناني نصراني. وكان يوجد هذا الكتاب نسخة أخرى بالأسبانية يظن أنها منقولة عن الإيطالية، عثر عليها في أوائل القرن الثامن عشر أيضا، وكانت عند رجل يدعى الدكتور هيلم، أهداها إلى المستشرق سايل، ثم دفع هذا بدور إلى الدكتور منكهوس الذي ترجمها إلى الإنجليزية، ودفعها مع ترجمتها عام 1784 إلى الدكتور هويت أحد مشاهير الأساتذة في إكسفورد بريطانيا، وعنده اختفت هذه النسخة مع ترجمتها. وهذا الدكتور أورد مقتطفات عديدة منها في دروسه، وقد طلع على تلك المقتطفات خليل سعادة مترجم كتاب إنجيل برنابا إلى العربية. وحين ظهر هذا الإنجيل أحدث دويا في الأوساط النصرانية لأنها فيه من معلومات المضادة لعقائدهم، ولذلك حاولوا دفعه بوسائل كثيرة، وإما زعموا أنه تأليف عربي مسلم أو يهودي أندلسي تنصر ثم أسلم، وهذا في الواقع من التخرصات، ويدل على بطلان تلك الدعاوى أمور. أولا، لماذا يؤلف رجل أسلم كتابا للنصارى ويفتي الكذب وهو قد دخل في الإسلام؟ ثانيا، إن كان في الكتاب معلومات غير موجودة في كتب اليهود والنصارى الآن، يعني فبالتالي إذن يدل هذا على أنه مستحيل يكون إنسان يعني مسلم، لأن هذا الكتاب فيه معلومات غير موجودة في كتب اليهود والنصارى. كذلك إن مترجم الكتاب إلى العربية وهو خليل سعادة النصراني قد وصف صاحب الإنجيل بأنه على إلمام واسع جدا بالعهد القديم والنصرانية، أكثر ممن نذروا نفسهم للدين النصراني. يعني إذن هذا نصراني هو الذي يقول ذلك. كذلك أيضا يعني ليس معقول أن يكون مسلم له إلمام واسع بالعهد القديم كما يزعمون. ثم أمر آخر، إن مما يدفع أن يكون صاحبه مسلم أن فيه أخطاء لا يمكن أن تقع من المسلم، لأنه مثلا يقول في إنجيل برنابا إن السماوات 10، وخلطوا بين اسم ميخائيل وميكائيل، بالتالي مستحيل أن يكون مسلم يقول ذلك. فعلى كل حال هذا الكتاب ظهر في بلاد النصارى وبخط لغة نصرانية، ليس ظهر في بلاد المسلمين حتى يقال بأنه أن المسلمين هم الذين كتبوا. أهم مبادئ إنجيل برنابا الذي يختلف فيها عن الأناجيل الأربعة أن الذي طبعا لماذا الآن النصارى يتبرؤون من هذا الإنجيل؟ لماذا النصارى يتبرؤون من إنجيل برنابا؟ ما الذي يجعلهم كذلك؟ هناك اختلافات واضحة جوهرية بين هذا الإنجيل وبين الأناجيل الأربعة التي يقدسونها. هذا هو السبب الذي يجعلهم ينكرون ويتنصلون من هذا الإنجيل. طيب، ما هي هذه الأشياء؟ إن شاء الله في الدرس القادم نعرف ما هي هذه الأمور التي وجدت في هذا الإنجيل، إنجيل برنابا، ومع ذلك لا توجد أو تخالف الأناجيل الأربعة. نسأل الله الجميع التوفيق والسداد، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه،
جزاكم الله خيرا وبارك فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.